مرحبا بكم جميعا من اي بلد. شكرا لكم، شكرا للدعم اللي كتعطوا القناه وكتنشروا لي فيديو باش هاد الفائده تعم. كنشكركم من اي بلد بدون استثناء، وكنتمنى لكم التوفيق في مشوار الهجره الى كندا بالطرق القانونيه والسهله والمجانيه. كنأكد عليها دائما مجانيه، كل الشروط ديالو. وكنتمنى لكم سنه سعيده، واخا مسبقا ربما نقدروا نعملوا شي فيديو لما كان شي حاجه ولا شي مباشر. راك عارفين حنا في عطله، كنتمنى تكونوا نتوما في عطله، وكنشكركم جميعا. اليوم غادي نطلب منكم واحد الحاجه، خاصكم تقدموا وتعملوا تملؤوا هذه الاستماره في اسرع ما يمكن. الا كتسمع الفيديو، من بعد ما تسمع الفيديو اسمعوا مزيان الله يخليكم باش ما ديروش اخطاء، وملء الاستماره باش تحدد المكان ديالك، مكان، وتحصل على موعد ومكان في اهم التظاهرات ديال كيبيك لتشغيل واعطاء العقود عمل، وشرح الاجراءات ديال الهجره، شرح الاجراءات ديال الدراسه، شرح الاجراءات ديال العمل بكندا. فيها كل شيء، لقاء مباشر مع اعوان الهجره، مع مسؤولي الهجره، مع مسؤولي الشركات، المشغلين، لي ريكروتور، كلهم ستان ويبينار. هذا الويبينار غتقول لي وي علاش مهم؟ مهم لانك تدخل فيه المعلومات ديالك، كتملأ جميع المعلومات ديالك، يعني البروفيل ديالك، البروفايل ديالك كيدخل السيستم ديالهم. سي اون بلاتفورم غوفرنمونتال ماشي بريفي، ديال الحكومه الدوله الحكومه الكيبيكيه ووزاره الهجره ديالهم. يعني ملي كتدخل راه كيعملوا لك واحد ليفالياسيون بلا ما تعرفها انت، وكيشوفوا البروفيل ديالك اسكو لي انتريسون او با، واش هذاك البروفيل ديالك ملائم يقدر دي ريكروتور يمشي ياخذوه ولا لا. هذا هو المعنى ديال تشارك في هذا الويبينار. راه ما كيعملوهمش باش كيخسروا الملايين، راه كيخسروا الملايين باش كيعملوا داك الويبينار. ما كيعملوش مجانا، راه كيعملوه لهدف. الهدف اشنا هو؟ باغيين يسيليكسيونيو دي بروفيل هما انت، باش يشوفوا واش فيك بوتونسيال، يقدروا يعملوا معك دي زونتروفي، يرسلوا لك من بعد اون اونتروفي ولا مقابله ولا اوفر دومبلوا، ويعملوا معك اللقاء قانوني مجاني. هاد البلاتفورم فيها كيف قلت المشغلين، فيها كلشي، فيها لي زاجون ديميغراسيون، فيها كلشي. ما كيتعملوش هادشي بوغ ريان، راه عندهم هدف. هنا كيقول لك ما نعطي دولار تربح من وراه $2. هذا هو البرانسيپ هنا في كندا، في الامريك دو نور. كنظن راه ولات في جميع الدول رابح رابح. راه ما كيعملوش لي ويبينار باش يقولوا لك السلام سافا كومون سافا اوجوردي، لا، كيعملوا لي ويبينار باش كيستافدوا من وراهم. ندخل معكم الموضوع وما تسرعوش باش تعرفوا كيفاش تملؤوا هاد الاستمارات. كيف كتشوفوا معايا لو 6 جودي لو 6 جانفي، انا راه درتها في الحساب فيسبوك والحساب في تويتر. اور دو غابا الرباط، كاينين 3 دول: الجيري، الجزائر، المغرب، لا تونسي. لو 6 جانفي كنأكد على بور لي بيرسون ريزيدون دي مغرب، خاصة بهاد 3 دول شمال افريقيا، المغرب العربي، الجيري، ماروك، تونسي. لي بلاص سون ليميتي، الا شفتو في العنوان راه كتبت الاماكن محدده، راه ماشي كنبالغو، كنعطيكم المعلومه الصحيحه. كيفاش غادي تشارك؟ بالنسبه لالجيري، كل دوله، سمحوا لي، كل دوله عندها الاستماره ديالها. نكليكيو على الجيري. Sciences d'information Afrique, langue pour les Algériens seulement. Le 6 janvier 2022, 19h. Le nom باب كندا، شوفوا نتوما باب كندا، الكوريال ديالكم. هذا كان مثال كنعمل لكم، سي سيميلاسيون، يعني بيي دو ريزيدونس. ردوا البال لي زالجيريان، خصك تكون في الجيري ولا تكون الجيريان. ريجيون، ولاية دكادير، شلف. بون انا شفت هادي شلف. بون زيت اون فام ان نوم. بون جو في دير انا خديت هذا كمثال، سي لا ميم شوز، نفس الامور بالنسبه للمغرب وبالنسبه لتونس، نفس الاستماره. كونيسونس دو فرونسي، اللي قلت لكم كيعملوا لكم ايفالياسيون، كيعملوا لكم
تقييم بلا ما تعرف، راه ماشي كيعملوها بور لو فان كيف كيقولوا هنا بور ساميزي، نو، راه كيعملوا لكم اون ايفالياسيون افونسي، سيبوزون راك فرونسي افونسي، اون انجلي انترميديير، نيفو، سمحوا لي نهزو هادي هنا، شوف ديبلوم يونيفرسيتير، شوف انت اش عندك، كل واحد يكتب داكشي اللي عنده صريح، لان غادي لا تقبلتي وشافوا فيك البوتونسيال وشافوا البروفيل ديالك انتريسون، راه سي سور عارفين الاجراءات، يعملوا معاك كونتروفي وكيطلبوا لك كيفاش نقولوا هذاك الدبلومات ديالك وداكشي. حاجه اخرى راه كيقدروا كاع، كاين دابا الناس اللي ما عارفيناش راه غادي يعملوا دي زانترميديير اللي يعملوا دي زونتروفي سور بلاص، كما نشرحها لكم من بعد في الدول كالمغرب ولا الجزائر ولا تونس. انترميديير يعني كدير هاد الحكومه بحال هكا البلاتفورم كدير اون كونفونسيون ان كونطرا مع ان بيرو، الناس اللي فيها الار اش وكيفهموا في هادشي، واخا ما خدامينش ديريكتومون مع الغوفرنمون، ولكن كيعطوهم ديك الموندا باش يديروا لي زونتروفي ويعطوهم لامبريسيون لا ديسيزيون ديالهم مع ناس بريفي. سيبوزون انا في الميدان وداكشي ندير معاهم كونطرا ونمشي نخدم تما، ولا شي واحد عنده بيرو دو ريكريتمون عمل معاهم كونطرا، راه غادي يعملوها باش كيتفاداو هاد باش كيوليو يديروها بريزونسيال بلا ما يمشيو هما. اون 2022 هادشي اللي غادي يتعمل ان شاء الله. دومين فورماسيون ريلاتيف هو الدبلوم، شوف نتوما ماركتين اش انفورماسيون جيستيون، شوف انت اش عندك. سو ديبلوم تي ديليفري بار لي وي موتيف ديميغراسيون، علاش باغي تجي انتربرونور، مستثمر، دراسه، ايتودي، انفيستير، rejoindre ما فامي، ترافايي، الناس اللي بغات تشتغل، الناس اللي بغات تستثمر، كل واحد اش عنده. كيفاش سمعتو اوتر باب كندا كتبوها بحال هكا. وي افيفو انسيستي اون فورماسيون سور الكيبيك، اني شارك افون، وي اني مشاركش، نو. avez-vous déjà déposé une demande certificat de sélection de Québec؟ اللي عنده يكملها، اللي ما عندوش نو. كنترجعوا الحلقه ديالي السابقه، راه اللي عنده سيرتيفيكات سيليكسيون د كيبيك هي بريوريتير. سمعوا مني كنقول لكم المعلومات، علاش كيسولوك، حيت اللي عندك يطلبوا لك النيميرو ديالها، تدخل راك بريوريتير باش يعطوك بيرمي ترافاي ولا اوفر دومبلو، ولا كي اكسيليروك البروسيدور ديالك اللي عندهم. اوتوريزيفو المينيستير ديال غديروا وي، لان هنا كتعمل اون كتعطيهم الحق باش ياخذوا المعلومه ويشوفوا داكشي. المينيستير كتكلم مع وزاره الهجره وداكشي، اونفوي تكليكيو عليها. انا جو با لان هذه حكومي وما كنشاركش، وهاد المعلومات اللي كنعطي سي سيميلار، ما سميتيش باب كندا كومام. الوغ غديروا اونفوي مو انسكريبسيون، غادي توصلوا واحد الكوريال دانفورماسيون، لا تقبل البروفيل ديالك يعطوك ان دات بريسيز بالوقت بالموعد لو 6 جونفي باش شاركوا فيها. كيف قلت 3 دول ميم شوز، لافريك، تونيزي ها هم لا ميم شوز، السمارة، ماروك ها هو، بور لي الجيريان رجعوا، بور لي ماروكان ماروك ها هي. الوغ 3 دول في اسرع ما يمكن، السمارة ها هي، لا دات ها هي. الوغ كنعطيكم المعلومه الاكيده والموثوقه والمجانيه والحكوميه. كنتمنى لكم الخير، ما ديروش اخطاء، نشروا هاد لي فيديو. راه كاينين الناس كنقولها دائما، انا كنشوفهم في المباشر وكنشوفهم في لي كوريال اللي كيصيفطوا لينا، ما كيعرفوش بحال هاد المعلومات هادي. كيسحب خصو يخلص واحد 500 اورو باش يدير هاد العمل بحال هكا. نو، سي غراتوي، مجان، بالتوفيق وسنه سعيده للجميع. شكرا لكم.